التشيلي المكسيكي او التشيلي اللي بتتعمل في تكساس الاتنين واخدين من بعض، وهي بتتكون من لحمه وبتتكون من بصل وبتتكون من مجموعه من الفلفل المختلط كله مع بعضه، وصلصه الطماطم والكمون الكتير والثوم الكتير والساور كريم، يعني من الاطباق الغنيه جدا. تعالوا نعمل الطبق ده مع بعض وشوفوا قد ايه هو سهل وقد ايه هو ممتع.